مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. اليوم جيتكم recette جديدة وهي tarte aux dattes. donc راح نديرو une tarte sans sucre, zéro sucre. donc تبعوا معايا la recette. الحاجة الأولى اللي نوجدوها بسم الله اللي هي la pâte bien sûr. نسحقوا 125 غرام de beurre, un œuf, عندكم هنايا 30 غرام de maïzena, farine bien sûr, un demi paquet de levure chimique اللي هي 5 غرام, وعندنا sel, vanille وهنا 3 cuillères à soupe de sirop de دقلة نور كما راكم تشوفوا هذا je les ai reçus de la part de Djinan Nour. donc c'est un produit algérien واللي هو دبس التمر ولا le sirop de date ولا c'est un sirop à base de date bien sûr, sirop de دقلة نور. donc ماشي sucré, 0% sucre, ما فيهش كامل السكر. دونك دوك تشوفوا هاد لا تارت اللي حنديرها لكم صحيه بزاف. دونك شوفوا الحاجه الاولى حطيت لو بور, لوف, لا فاني, لا بانسي د سيل بيان سور ما ننساوهاش, لا مايزينا, ونروحو نديرو كيما قلنا دبس التمر. دونك هنا عندي 3 كويير سوب. دونك نتوما ديروا على حسب الكود تاعكم واش راكم حابين. فوالا لا بات كيفاش تولي. شوفوا راني وريت لكم تري بيان كيفاش تجيكم اونطر. دونك دوكا اونطر دو بابي كويسون, راني نغلط بزاف اليوم ما باليش علاش. المهم اونطر دو بابي كويسون نحل لا بات, وهنا عندي لو مول هذا راكم تشوفوا فيه مول بروفيسيونيل تاع لي تارت كيما اللي درتو من قبل تاع لا تارت لوتوس مدور, وهدايا جاي اوفال. دونك لا بات تاعنا نفتحوها اوفال, نسيو كيفاش نفتحوها هكا بالطول بالعقل كيما راكم تشوفوا. وهنا درت اون اوتر ميثود, نرولي لا بات على لو غولو ا باتيسري ونروح نديرها جوست فوق لو غولو. هذه تاني كيما قلت لكم سي اون اوتر ميثود, كيما دائما نقول لكم كل مره ندير لكم حاجه باش نتوما ديروا واش يساعدكم واش يجيكم ساهل. فوالا دونك هنا بلاني ما حبيتش نحي معكم هاد لي زيتاب باش تشوفوهم كامل كيفاش نسقموا لاباط. هنا لاباط اللي تبقى شوفوا كيفاش ندير لها انا ما نعجنهاش, ما لازمش تعجنوا هاد لي بات صاب لي بات بغيزي تو, ما تعجنوهمش باش ما يفسدوش. فوالا جوست لموهم وحطوهم دو كوتي. دونك هنا راني نخدم تري بيان جابلاتي لاباط. فوالا كي توجد هنايا نكمل بيان سور بلو كوبات كيما راكم تشوفوا, نحي كامل ليكسيدون و بلا فورشيت هكذايا ونحطها تريح في الفريجيدير بيان سور. هنا راني نوجد في التمر نقسمو كيما راكم تشوفوا هكذايا باش دوك تشوفوا واش نديرو به. دونك هنا دوكا عندنا نروحوا لا كريم تاع دبس التمر. عندنا شوفوا عندكم 230 مليلتر دو لي, عندنا 5 غرام de cacao, 10 grammes de maïzena, la pincée de sel et 2 cuillères à soupe de دبس راني نغلط اليوم pour la deuxième fois نقولها لكم. le sirop de دقلة نور اللي هو دبس التمر, sirop de date. فوالا دونك هنا dans une casserole ندير بارد في بارد, نحط الحليب, لو كاكاو, لو سيل, لا مايزينا, و نروح نزيد دبس التمر. فوالا ندير هنا 2 كويير ا سوب كيما راكم تشوفوا معايا تري بيان. كيما راكم تشوفوا ما كاش ما درتش كاع السكر. دونك سي اون تارت قلت لكم هايله, وما تخافوش ما تجيكمش بزاف مره. دونك ويلا نتوما ما تحبوش لو غو اللي ما فيهش كامل السكر, تقدروا ديروا اون كويير ا سوب دو سكر غلاس في لا كريم. دونك هنا لا بات لا تارت لو فون دو تارت راهو وجد. دائما نحب نوري لكم لا كويسون هكا بيان دوري, دائما نقولها لكم. فوالا دونك هنا نبداو نحط التمر اللي قسمته كيما راكم تشوفوا. دونك ندير اون كوش كيما اللي قلت لكم, لا كوش هذه ما نقول لكمش تاع شنو في مون كونت انستغرام اللي راهم يشوفوا. اللي ما عندوش مون كونت انستغرام دوك هنا نحطوه لكم. فوالا دونك هنا نحطوا لا كريم جوست بلا كاسرول باسكو بزاف ليكيد, سي با لا بين نديروها في لا بوش وتجينا بيان شابه يعني. فوالا فهمتوني ان شاء الله تكونوا فهمتوني. اي فوالا لا تارت راهي وجدت, تارت او دات ولا تارت التمر. فوالا
ان شاء الله لا غوسيت دوجوردي تكون عجبتكم. هاد لا توش هادي تاع التمر من الفوق جوست ا كوتي لا تارت، هادي سي مون فخير اللي دارها لا توش تاعو، انا ما كنتش راح نحطهم، عجبتني بزاف قلت بوركوا با نخليها. فوالا انا جي ايمي. فوالا دوك نقسم معاكم بيان سور شويه باش تشوفوا لا تيكستور كيفاش خرجت. سي تري تري بون، لازم تسيوها باذن الله، تسيوها وتقولوا لي رايكم. شوفوا هذيك لاباط تتفتت هايله، ما كاش كاع لو سكر، صحيه، تقدروا ديروها كامل. فوالا شوفوا لا كوش دوك هنا نقربها لكم كتر وتشوفوا معايا. فوالا دونك شوفوا لا بات من تحت بيان، شوفوا كيفاش بانت تري تري بيان، طايبه بيان. لا كوش تاع التمر اي لا كوش تاع لا كريم، وزدنا من الفوق التمر بوغ رابلي. لا ان شاء الله تكون عجبتكم، اي على بروشين، سلام.